السلام عليكم. بالنسبة للبداية ديال الرنده، هنايا عندي الغرزه الاولية غنعمرها، الغرزه الثانية غنعمرها، والغرزه الثالثة غادي نقزها وغنضرب في الرابعة. عندي هنايا على 6 الغرزات، غنعمر الخمسة ونعمر 6. غادي نضرب الضربة ديالي الغرزه ديالي في الثوب ونولي نعاود فوق منها الغرازي اللي هنايا. نعمر الغرزه الاولية، كنعاود الغرزه الثانية. هاد الغرزه اللي هنايا نقزنا فيها وحده، غادي نولي نضرب فيها جوج ديال الغرزات بهذا الشكل هذا باش نفتحوا العوينة ديال القرميطه بهذا الشكل. غادي نكمل باقي الغرز ونرجع معكم باش نشوفوا القرميطه الاولية. بعد ما فتحت هاد العوينة ديال القرميطه، دابا بالنسبة لهاد العرض هذا، نتوما كتحكموا فيه، كاين اللي بغى القرميطه طويلة، كاين اللي بغى قصيرة. انا اكتفيت بهذا الحجم هذا. دابا غادي نضرب القرميطه فتحتها، مني كنت ماشية، وباش غادي نعاود نعمرها غنعمرها وانا راجعه. ضربت الغرزه الاولية، غادي نعاود نولي نضرب الغرزه الثانية، وغادي نعمر القرميطه ديالي بهذا الشكل. غنضرب الضربة الاولية، نعاود نضرب الضربة الثانية، نعاود نضرب الضربة الثالثة. وبالنسبة لهاد الضربات كل واحد هو حر يضرب شحال ما بغى، زعما من الاحسن هيدا 4 ضربات حتى ل5 ضربات كيكونوا مزيانين. انا هنا غنضرب 4 ديال الضربات، وغادي نعاود نضرب الغرزه الاولية، غرزه هادي، ونضرب غرزه الثانية من هاد الجهة. غادي نولي نضرب في الثوب بهذا الشكل. حاولوا نثبتوا ديال الرنده ديالنا. غادي نضرب الغرزه الاولية، غادي نعاود نرجع وغادي نضرب الغرزه الثانية بهذا الشكل هذا، وغادي ننقز هذا الحبيك اللي عملته هنايا، وغادي نضرب في هذه الغرزه اللي هنايا. بالتالي غنكون ضربت الغرزه الاولية والثانية ونقصت هذا، وضربت هنا الثالثة وهذه الرابعة، وغادي نضرب غرزه 5 بهذا الشكل هذا، ونعاود نضرب في الثوب. هنايا غادي نبدا نعمر، وفي نفس الوقت كنفتح الغرزه، كنفتح القرميطه الثانية بهذا الشكل هذا. كما شفتوا معايا انا هنا غادي نفتح القرميطه الثانية بهذا الشكل هذا. كما قلت لكم الطلوع كطلعوا شحال ما بغيتو، نتوما كتحكموا، نتوما لكم الذوق، كل واحد والذوق ديالو. انا هنايا تقريبا طلعت شي 4 سطور اللي طلعت، يمكن لكم تطلعوا اكثر، يمكن لكم تطلعوا تهبطوا قل زعما. دابا بعد ما كملت هذه صافي غنكمل بهذا الشكل هذا حتى كنعمل 6 ديال القرميطات بهذا الشكل هذا.